سامعيني؟ صباح الخير. هلا دكتورة. سامعين دكتورة. سامعين، ممتاز، يعطيكم العافية. بدي تركزوا شوي معي هلا بدنا نحكي شوي عن الاساينمنت. تمام، هلا في عنا assignment. هاي الاساينمنت simply is asking about what? Ray's syndrome, right? So أنا كاتبت لكم please provide يعني a brief and full details about Ray's syndrome. شو يعني إحنا ما بدنا articles، ما بدنا papers تدخل خلينا نحكي بالعمق بهذا الموضوع، بس إحنا بدنا خلينا نحكي a full description إنه إيش اللي بيصير، الكومبليكيشنز اللي ممكن تتبع هذا الشيء، الكوزز ايش اللي بيعملها. فهاي الثري مين ثينجز اللي انتم المفروض انكم تزودونا اياها على الاي ليرنينج. تمام، through the assignment link. ما سلمتي ولا سلمتي؟ تمام، ما هو ايش هو بسبب ايش، وبضل بس اذا في further complications. تمام، هلا بدي احكي لكم شغله. هلا نكتب ايش هو الريس سيندروم، ايش الكوزز، عادي بنراجع لك ايش الكوزز وايش الكومبليكيشنز اللي ممكن تصير منه. تمام، هلا بدي اسالكم دكتورة. اللي بلشوا يبحثوا يعني لا انت آية لما بحثتي عن الجواب وين بحثتي؟ على الميد سكيل. اوكي اكسلنت. في حدا كمان على الباب ميد. تمام، بس الباب ميد راح تعطيك اشياء موسعه. تمام، بس في عندنا خلينا نحكي ريسورسز ممكن نلجا لها عشان نلاقي ايفيدنس، والايفيدنس يكون ساينتفك. واحده منها الميد سكيل، برضه الباب ميد، بس الباب ميد راح تعطينا زي ارتكلز تناقش خلينا نحكي very detailed يعني specifications about الريس syndrome. ممكن يناقشوها as related ل specific age group، ممكن يناقشوها as related للcomplications اللي ممكن تصير after long time زي after 10 years، ممكن يناقشوها لا currently. ففي عندنا many different sources. لازم احكي لكم عن شغله. في عندنا بحكيم، تعرفوا حكيم؟ سمعتوا فيه؟ الاي اتش اس اللي هي الالكترونيك هيلث سيستم عندنا بالاردن، اللي هو الهيلث سيستم الوحيد اللي بيعطينا الكترونيك ريكوردز للبيشنتس. هم عم بيحاولوا طبعا يوسعوا الشبكه تبعتهم وانها توصل لكل خلينا نحكي المستشفيات والمراكز الصحيه وبرضه بالكوميونتي فارماسيز. فثرو حكيم صراحه لو تدخلوا على مكتبه علم هلا كلياتكم بدي اياكم تحاولوا تدخلوا على علم اللي هي ثرو حكيم، اعملوا ريجستريشن لانه بعديها بتصيروا تحصلوا اكسس فري لكثير اشياء، من ضمنها الايفيدنس اللي ممكن انتم تكونوا محتاجينه عشان تجاوبوا اسئله زي الاشياء اللي بناخذها بالاساينمنت. سامعيني جماعه الاونلاين؟ سامعينك دكتورة. بدي أسأل، نعمل لك إياه على الباوربوينت يعني؟ لا، هي بصراحه بالنسبه للاساينمنت انا طلبت منكم اونلاين تكست، ما في اتاتشمنت، يعني كلياتكم راح تعبوا اونلاين تكست. تمام، بس انا اللي بدي اطلبه منكم كمان انه كل الطلاب المسجلين بمساق الاو تي سي يبعثوا لي سكرين شوت. راح اعمل لكم اساينمنت جديد، لينك سكرين شوت بالريجستريشن تبعكم على مكتبه علم. هاي برضه راح تكون جزء من اساينمنت. هلا علم صراحه بيأمن لنا كثير داتابيزز اللي بتوفر لنا ايفيدنس وفري وهي للطلاب. حلو كثير انكم تبلشوا تستكشفوها. تمام، في عندهم طبعا للناس اللي بيعرفوا سنافر جداد اللي هم سنه اولى، في عندهم زي شرح كامل للاناتومي، او حتى احنا عندنا طلاب الصيدله بيأجلوا الاناتومي بالعاده للاخر. فعلى فكره في عندهم اطلس كامل بكل اشياء الاناتومي. هاي ريسورسز للاسف طلابنا ما بيعرفوا عنها. فانا بصراحه لما اعطيتكم الاساينمنت كنت افكر امبارح بالليل انه ليش طيب ما حكيت لكم عن حكيم وحكيت لكم عن علم، مكتبه علم. طبعا هاي كثير نايس ريسورس للطلاب ومن حقكم انكم تستعملوها. طبعا مجرد ما عملتوا ريجستريشن you can access so many different portals within مكتبة علم. تمام، طبعا في اجزاء، طبعا انتم لانكم خريجين ان شاء الله انا بحب اخليكم updated.
في كتير بيعملوا اونلاين سيشنز، وبهاي الاونلاين سيشنز فور فري ممكن يعطيكم سيرتيفيكت اوف بارتيسيبيشن. وبعرف انكم كلياتكم بتحبوا تحصلوا على هاي السيرتيفيكتس لانها بتدل على نشاطكم خصوصا للسي في. تمام. في اشياء يعني مجرد انك تحضرها تكمل الاساينمنتس اللي فيها ممكن يعطوك سيرتيفيكت اوف بارتيسيبيشن. وهلا يس انت ادخل على الاي اتش اس. تمام. مكتبه حكيم مكتبه علم. وجوا حكيم نفسها في بورتلز على الكونتينوس education CME. اوكي continuous medical education. ممكن تكون بورتل مختلف عن علم، بس ممكن يكون برضه في لهم رابط جوا علم بوديكم على الكونتينوس ميديكال education. فهاي من الاشياء اللي بصراحه حلو كثير انكم تتابعوها وتحضروا اشياء ساينتفك بتعلمكم كثير evidence related information وبتعطيكم خبره. وزي ما حكيت لكم ممكن تكون certificates فور فري تحضرها تشارك فيها تتعلم وتستفيد وتحصل على هاي السيرتيفيكت. اوكي ان شاء الله. تفضل. دكتورة نعمل ريجستريشن. لا اتوقع انا بصراحه بعرفش اتعامل مع التليفون. اتوقع من هدول اللاينز بطلع لك ريجستريشن. تعمل ريجستريشن بتدخل الايميل تبعك. اذا دخلتوا ايميل جاست بيكون على فكره احسن. اذا بدكم يعني يو ار نوت كونفينينت وذ جاست تقدر تدخل اي اكونت ثاني. تمام. بس بصراحه كل ما سجلوا طلاب الجامعات اتوقع في لهم يعني زي اوفرات اكثر من اللي بدخل بيرسونال اكونتس. كان في سؤال تفضلي. لا في ريجستريشن يو كان ريجستر. دكتورة تفضلي. كنت بدي أحكي لك إذا يعني بتقدري تأجلي لها كمان يوم أو يومين زيادة. الاساينمنت بتحكي؟ تمام. يعني انت بتحكي عن اساينمنت ريز سيندروم؟ مش هو أنت حطيته ل10/11 صح؟ ما في مشكله بنأجل لكم اياه. خلص تمام. يعني انا حطيته للثلاثاء اتوقع بنخليه للخميس مش مشكله. يا ريت. الاربعاء تمام مش مشكله ان شاء الله. بس زي ما حكيت لكم راح افتح لينك جديد اساينمنت بدي الكل يكون ريجسترد. ويا ريت الريجستريشن تبعكم ادخلوا هلا باكونت جاست عشان تحصلوا اي اوفرات بتكون يعني دايركتد للستودنتس. تمام. هيك امورنا تمام ان شاء الله. دكتورة على فكرة الكمبيوتر انترفيس كثير اسهل من التليفون. التليفون مرات كثير بتغير طريقة العرض. بالضبط كيف تدخل وكيف تعمل بالكمبيوتر لا بتكون الصفحة واضحة فوق على الزاوية ريجستر. يس بتصغر فبتضر بسبطوها هيك بطوا الأطراف لجوا فبتصير بدك تدور عليها. يس تفضل. مين كان بده يسأل؟ حدا اونلاين كان بده يسأل؟ يعطيك العافية دكتورة. الله يعافيك يا رب. بس دكتورة ما سمعت إيش اللي أجلته للخميس أو للأربعاء؟ الاساينمنت. أوكي يعطيك العافية. تمام. الله يعافيك يا رب. وغلبكم انتم لما تكونوا حاضرين معي يا ريت تساعدوا زملائكم اللي بيكونوش يعني حتى انا بعرف انهم المفروض يسمعوا الريكوردينج بس اذا ما سمعوه يعني هيك any question you can guide them please. I would be very thankful. اوكي تمام. اليوم راح نبلش بشابتر جديد. الشابتر هذا طبعا مش كثير بعيد عن الشابترز اللي بلشنا فيها. اليوم راح نحكي عن ايش؟ عن الكف. عن ايش؟ بدنا another demonstration يرحمكم الله. ايوه برافو. مين؟ يلا كف. yes it's okay. رح نطلب منكم to cuff today مش مشكلة. الكفينج طبعا it's not only a kind of disorder أو problem. تعرفوا إنه الكف مفيدة؟ هي مش بس إنها بتخلص من البكتيريا، على فكرة هي كيف اللي بيعملوا له إنعاش. هي زي إنعاش القلب اللي بيصير بالضبط. هي بتصير فيها زي kind of stimulation. تمام. هاي الستيميوليشن تعمل activation لللونز. يعني كيف اللي بضرب اللونز هيك بنعيشها. يس
هاي الفورس بتساعد انه بعمليه الاكتيفيشن. ما بعرف اذا سمعتوا فيها او لا. اي مريض ممكن تصيبه acute myocardial infarction، ممكن انه قبل ما تصير الاتاك يكون يحاول بده يعمل كوفينج. تعرفوا ليش؟ لانها it would support the vital organs respiratory and cardiovascular. تمام؟ فالكوفينج is one of the defensive mechanisms that our body would go through in order to help maintain the physiologic functions. تمام؟ ف when I say cough you can cough. صح؟ واحنا بنستعمل الكوفينج مش بس to cough، يعني لما نكون تعبانين، مرات عشان to grab attention، صح ولا لا؟ right؟ يعني بنستعملها في كثير، إلها معاني social، right؟ exactly، يعني whatever، في إلها كثير معاني الكوفينج، مش بس معناها إنه إحنا بنكون sick or trying to يعني just defend against microorganisms. صح ولا لا؟ هلا دائما بنعرف انه اللي بتشدق اللي هو اللي بصير عنده aspiration، اول رياكشن من الجسم شو بكون؟ coughing. ليش؟ لانها forceful، it helps to get rid of هاي البارتيكلز اللي صار لها الاسبريشن. تمام؟ ف it's a very helpful and defensive mechanism that our body would rely on in many occasions. تمام؟ لما نحكي الكف هي physiological process، ممكن تكون pathologic، right؟ بس المميز فيها انه الفورس، القوة اللي ممكن انها تدفع many different particles from the respiratory tract. اوكي؟ بس بدي اغلبك بعد اذنك تسكريبها. شكرا. هلا الفورس هاي بتؤدي لايش؟ لانتشار البارتيكلز. فقوة الكفينج ممكن تؤدي لانتشار بايش؟ بالمايكرو اورجانيزمز. exactly. فعشان هيك احنا whenever we are in public we try to cough privately, we try to suspend الكفينج، بنحاول نمنع to stop الكفينج process، لانه with good intention احنا بنحاول نمنع الترانسميشن لاي مايكرو اورجانيزمز ممكن انها تكون سبب ل diseases. مش فاهمه والله. لا حكينا عنهم ان جنرال، كنا نحكي عنهم اثناء الشرح. تمام. يس هم ما فيهم يعني خلينا نحكي solid facts او صح، هم فيهم general information about how to control and prevent the transmission of rhinoviruses، right؟ اللي لها علاقه بالcommon cold. بس in general احنا حكيناهم يعني within the discussion. اوكي؟ لانه حكينا واحد من الاوتكمز اللي انا بحاول دائما احققها whenever I deal with common cold patients to prevent the transmission للرhinoviruses. تمام؟ هلا بلشنا حكينا عن الديفنسيف ميكانيزم، بالاضافه لانها ديفنسيف ميكانيزم، طبعا ديفنسيف ميكانيزم ممكن يكون له علاقه ب physiologic، تمام، reactions او pathology. فهي in general is a defensive mechanism. That's why we need to be aware of it. صح؟ طيب مين الأشياء اللي بتكون involved بالكفينج؟ مين الأورجنز اللي بتكون involved باللانجز؟ المسلز. excellent. exactly. لأنه بيكون في عندنا منطقة الثروت شو فيها؟ ولا تحت شوي؟ الكف سنتر. في عندنا كافينج سنتر، والكافينج سنتر هاي شو إله؟ في له ثريشولد. إذا زودت الستيمولاي عن الثريشولد شو بصير؟ بصير الريسبونس. إذا كانت الستيمولاي أقل من الثريشولد ما بصير عندنا ريسبونس أوف كافينج. فهي الأشياء we need to be aware of it, we need to think about it يعني carefully. هلا لما يكون عندنا patient عارفين إحنا إنه عنده مثلاً coughing بسبب underlying cause related للألرجي. What we are trying to do now, what we would try to do, we would try to increase or decrease the threshold.
increase it لانه بدنا الستيمولاي هاي تكون اقل من الثريشولد بحيث انه نعمل ريدكشن او كنترول على الكاف بروسيس. excellent. فمن اهم الاشياء دائما whenever we think about medications بدنا نحاول نفهم الميكانيزم اوف اكشن تبعهم and how they would help يعني control الكاف. الموست كومن كوز للكوفينج او الاندرلاين كوز اللي بيعمل عندنا مشاكل بتؤدي للكوفينج السموكينج صح؟ exactly. الالرجي irritation exactly. في كثير ناس خصوصا اللي ما بيدخنوا الباسف خلينا نحكي whenever they smell the smoke they might feel the urge to cough right. فاحنا كلياتنا بنعرف انه السموكينج هو المين كوز للسي او بي دي صح ولا لا؟ السي او بي دي الموست كومون سيمبتوم اللي بيصير فيها الكف رايت. بس لانها inflammatory process بكون لها specific خلينا نحكي characterization يعني بتميزها عن الاذر تايبس اوف الكف. هلا زي ما حكينا بيكون في عندنا ستيمولاي، الستيمولاي هاي يا بتكون كيميكال يا بتكون ميكانيكال. هلا بتعرفوا بالجيرد GERD اللي هي جاسترو esophageal reflux disease or disorder right. ايش اللي بيصير هون؟ ممكن يصير الواحد عنده coughing يس ليش؟ excellent. يعني chemical ولا mechanical؟ chemical stimulation. ممكن يصير عند البيشنت coughing بسبب الكيميكال ستيميوليشن. تغير البي اتش هذا هو اللي بيؤدي للكوفينج عند البيشنت. اوكي طبعا بصير في عندنا احنا عندنا اصلا بالاير ويز ماني ديفرنت سنسوري باثويز. هاي السنسوري باثويز مجرد ما صار لها ستيميوليشن سواء كانت لارنجل اسوفيجيال او تريكيو برونكيال هاي ممكن انها تعمل لنا انيشيشن للكف بروسيس. تمام. حكينا عن الثريشولد. ايش اللي بيأثر على الثريشولد؟ اللي بيأثر عليها النمبر of activated nerves الافرنت activated nerves وبرضه الانتنسيتي of الستيمولاي. يعني اكيد لما نفوت على غرفه فيها مدخن واحد غير عن لما ندخل على غرفه فيها 10 مدخنين صح. الستيمولاي هون فرقت اللي هي خلينا نحكي كثافه السموك اللي هو how much smoke you are going to be exposed to right immediately. طبعا في عنا لازم نميز ما بين different types of الريسبتورز. البروكسيمال اللي هي الأقرب إلى الخارج هاي بتكون sensitive لوات للميكانيكال ستيميوليشن. عشان هيك على فكرة مرات لما نطلع ويتغير علينا التمبريتشر يعني sudden change بالتمبريتشر ممكن يصير عندنا كوفينج. مرات كثير بحكي لك دخل على غرفة مكيفة سحب نفس سريع فصار عنده كوفينج رايت. طبعا هاي الاشياء كلياتها زي ما حكينا لانها ديفنسيف ميكانيزم ممكن تصير مع اي كايند اوف يعني رياكشن. اوكي اللارنجل او خلينا نحكي الديستال ريسبتورز هاي بتكون اكثر سنسيتيف لايش؟ للكيميكال ستيميوليشن. تمام. وفي عندنا الكف كنترول سنتر طبعا هو اللي بيكون مسؤول عن عمليه الكفينج ات ذا اند. اوكي هاي عندنا بس ديمونستريشن. في عندنا الديفرنت ريسبتورز اللي بيكونوا موجودين. انا للاسف ما معي بوينتر. في عندنا شايفينها الكف سنتر شايفينها هيها ورا على الماوس صح. هاي الكف سنتر شايفينها اوكي. وهدول الباقيين كلياتهم ايش عباره عن ايش؟ عن ريسبتورز. يعني مجرد ما صار لهم ستيميوليشن اذا وصل القوه للستيميوليشن يعني كفايه للثريشولد راح يعملوا اكتيفيشن لمين؟ للكف سنتر وتبلش البروسيس اوف كفينج. تمام. كلياتهم هدول طبعا بيكونوا connected through the nerves. اوكي طبعا هاي اجين اللي هي الديمونستريشن. هون عندنا بيكون منطقه الثروت اللي بتكون connected directly مع الماوث وبعدين بننزل بالتريكيا بيكون في عندنا اللي هو اللارynx حكينا بتكون more sensitive للكيميكال stimulation. اوكي بعدين بيجي عندنا البرونكايز وبتيجي عندنا اللانجز. اوكي
هاي بس عشان تورجينا الديستال والبروكسيمال بليسز او ريسبتورز اللي ممكن تكون associated with الكف بروسيس. هلا نيجي نحكي عن البروسيس اتسلف. شو اللي بيصير؟ change بالسبيد. بس بالاول أول إشي المريض بياخد نفس. thank you exactly. مين بده يعمل لنا demonstration؟ معقول نحكي او نعمل كف بدون ما ناخذ نفس بالاول؟ صح؟ بالاول بصير في عنا deep inspiration right؟ طبعا هي برضو لها علاقه بالانتنسيتي تبعت الكفينج. يعني اكيد في ناس بتكون الاستيمولاي عندهم كثير اقوى، فكل ما كانت اقوى كل ما احتاج فورس اكثر، وبالتالي اللي هي انسبيريشن بتكون اعلى او اكثر. تمام؟ فاول شيء شو بصير عندنا؟ deep inspiration. اوكي؟ يعني شو يعني؟ باخذ هواء انا بالاول صح؟ بعدين شو بصير؟ بصير في عندنا كلوجر للجلوتس اللي هو هاي زي الصمام. تمام؟ بعدين بصير عندنا forceful contraction لمين؟ للchest wall والابدومن الديافرام. عمركم سمعتوا مريض بيحكي انه انا حاس حالي هلكان تعبان، الحجاب الحاجز مش قادر يتحرك، او حاس باسبازم بمنطقه الديافرام؟ طبعا كثير الكف بتعمل exhaustion، يعني you feel exhausted because of continuous coughing. فالكافينج is not an easy process. تمام؟ بصير في عندنا strong contraction بالchest والabdominal wall وحتى بالdiaphragmatic muscles. هاي كلياتها against what؟ against the sphincter الجلوتس اللي سكر after the inspiration right؟ بعدين شو بصير؟ البريشر هذا بيزيد اوكي، ممكن يوصل ل 300 ملم Hg ميركوري. متخيلين كم قوة البريشر بتكون؟ تمام؟ بعدين بصير في عندنا opening للجلوتس وبصير عندنا expel للاير، والسرعة اللي بيطلع فيها الاير شو بتكون؟ كثير عالية، اللي هي 1115 متر بالسكند. متخيلين؟ عشان هيك حكينا هي وحدة we try to suppress الكف، خصوصا لما يكون في عنا يعني chance لترانسميشن of different microorganisms. بس مش معناها to suppress it يعني الواحد يختنق وهو مش قادر يعمل coughing. أكيد في عنا special measures that would help us prevent the transmission of الميكروorganisms. طبعا مين بيعرف شو البروسيس؟ معروف إنه use your exactly your arm right؟ use your arm دائما زي الديفنسيف ميكانيزم. هاي بنعلمها للاولاد الصغار بالمدارس صح؟ نحكي له اذا حسيت حالك لازم to cough or sneeze try to hide او خبيها دائما try to يعني put like boundaries او barrier to prevent spreading هاي البارتيكلز اللي ممكن تطلع مع عمليه اللي هي الكوفينج. طبعا شو بيطلع فيها؟ بيطلع فيها ممكن ميوكس، ممكن cellular debris، ممكن foreign materials، أي شيء ممكن يطلع throughout the process of coughing. That's why we try to make sure that it's يعني covered أو يعني we protect the surroundings. Okay? هاي again بس demonstration للprocess of coughing. طبعا بتذكر هاي الأشياء كلها حطيناها لأنه ما كنا نقدر نعمل demonstration. قبل على فكرة كنا نطلب من واحد من الشباب ينزل على الستيج ويعمل لنا البروسيس اوف كافينج. هيك ورجينا كيف بعدين بتبلش البروسيس. اوكي؟ لانه that what happens right؟ في كثير فيديوز طبعا ممكن تشرح لنا وتورجينا وتميز حسب ال different underlying cause للكف. في كثير اسباب للكافينج، في كثير من الديزيزز ممكن يكون في عنا زي kind of continuous but not very strong coughing بس annoying لأنها شو؟ continuous. في أنواع لا بتكون very strong and continuous coughing. تمام؟ في كتير ناس على فكرة بيجوا عندها bleeding بمنطقة الآيز، يعني ممكن على الجفن ممكن جوا الآي، والسبب بيكون الكافينج. فكل ما كانت الكف is strong كل ما توقعنا يصير complications أكثر حسب طبيعة المريض. أوكي؟ هلأ نيجي نحكي عن الكلاسيفيكيشن. How we can classify الكف.
على التايم excellent chronic واكيوت wet ودراي excellent. طبعا اول شيء حسب التايم على الديوريشن، ممكن تكون acute اقل من 3 اسابيع، ممكن تكون sub acute اللي هي يعني خلينا نحكي لسه ما وصلت للكرونيك بس بعد الاكيوت بشوي من 3 ل 8 اسابيع، والكرونيك بتكون اكثر من 8 اسابيع. تمام؟ فهي حسب الديوريشن اوف كف. we need to understand it. طبعا بالنسبه للكوزز حكينا في عندنا many different causes للكف، صح؟ aspiration واحد منها، right؟ بصير في عندنا ممكن mechanical stimulation وبالتالي بتؤدي للكفينج. في عندنا كمان في اسباب تعرفوها للكف؟ excellent. ممكن تكون side effect لميديكيشن زي الاس inhibitors. براديكاينين يس. اذا كان في عندنا continuous intake للميديكيشن وما عملنا الثيرابيوتيك intervention اللي لازم نعمل switch between the medications, yes it would be chronic. شو كمان؟ مايكرو اورجانيزمز تعمل كف ولا لا؟ اللي عندهم نيومونيا، اللي عندهم ازمه exactly من الفسيولوجيك اصلا بروسيس بالازمه او من الكون سيمبتومز انه يصير في عندهم كف. طبعا للاسف الكف بتكون عندهم very bad لانه اصلا شو عندهم؟ برونكوسبازم. البرونكوسبازم تعرفوا شو بتعمل؟ بتخلي الفورس اوف كافينج اكثر، يعني بيكون الاريتيشن associated with it اعلى. تمام؟ فعشان هيك we try to control and prevent any asthmatic exacerbation. right؟ ففي عندنا many different causes. طبعا مش بس الاس inhibitors اللي ممكن تعمل كف، right؟ في عندنا many different medications ممكن هي تكون الاندرلاين كوز للكف. تمام؟ بالنسبه للاتيولوجي whenever we talk about causative او whatever underlying الكف ممكن يكون infectious ممكن تكون non-infectious. طبعا هاي برضه من الكاتيجورايزيشن. we categorize based on the etiology. اوكي؟ فاذا ما حددت لكم انا شو الكلاسيفيكيشن اللي بدي اياه ممكن تلجأوا لاي وحده من هدول التايبس اوف كف. اوكي؟ ممكن تستعملوا duration، ممكن تستعملوا etiology. تمام؟ اي وحده من هدول رح تكون صحيحه as a classification للكف. الكلينيكال برزنتيشن اللي هلا حكيتوا لي ممكن نقسم حسب wet و dry. right؟ شو اللي بيميز بيناتهم؟ ايش الويت؟ sputum mucus في secretions، صح؟ طيب والدراي؟ ما بيكون في mucus، ما بيكون في sputum. right؟ في حدا أصعب من حدا؟ النون برودكتيف أصعب. الدراي it would last أكثر؟ بدها force أكثر، يعني قصدك تعمل stimulation أكثر. ما احنا حكينا الثريشولد تعتمد على النمبر اوف نيورونز، تعتمد على الستيمولاي. مين أصعب؟ الدراي دكتورة. اوكي excellent ثانك يو. هاي زملائكم هون بالاونلاين بيحكوا لنا الدراي كاف، يعني بيتفقوا مع المعظم انه الدراي كاف هي اصعب. انا بتفق مع اسمك مع غيث. انا بحكي اتس سبجكتيف، هي بتعتمد على البيشنت. اوكي؟ يعني في بيشنتس ممكن لما تيجي تحكي له انت القحه عندك يعني مش ناشفه ليش هيك بتشكي، بيحكي لك طيب حتى ولو انا كثير تعبان منها. تمام؟ فاتس سبجكتيف، يعني بتعتمد على البيشنت والثريشولد اللي عنده سواء كانت ويت او دراي. اوكي؟ لانه الثريشولد سبجكتيف ما إلها علاقه بالتايب اوف الكف. اوكي؟ فعشان هيك we would not give a priority لواحد من انواع الكف على الاذر types. اوكي؟ خصوصا لما نحكي عن الكلينيكال برزنتيشن. both are annoying. تمام؟
طيب تمام ثانك يو. هلا بالنسبه للويت كف، مش كل انواع الويت كف بتكون عندنا السبيوتم او الميوكس لوز انه easily going out. في انواع بتكون very thick mucus وصعب كثير to expel it، لدرجه انه بضل يكون عنده كافينج بس ما في شيء طالع، بفكرها انها دراي بس هي مش دراي. هلا بسبب الفورس ممكن يكون في يعني بليدنج. انا ما سمعت شغله البليدنج، بس البليدنج هاي من الكومبليكيشنز اللي ممكن تكون associated with الكافينج بروسيس يعني in general. تمام. ما بقدر احكي يعني دراي كاف معناها في كومبليكيشنز اكثر. زي ما حكينا اتس سبجكتيف، تعتمد على البيشنت، تعتمد على الثريشولد اللي عنده. من الاساس حكينا اللي بيغير بالثريشولد اللي هي النمبر اوف افرنت نيورونز، اوكي، و الانتنسيتي تبعت الستيمولاي. طبعا هدول الاثنين سبجكتيف، صح ولا لا؟ هلا هل كلياتنا عندنا نمبر اوف اكتيفيتد نيورونز بالسيم ستيمولاي واحد؟ لا، في ناس الرياكشن تبعها بيكون اكثر من ناس. اتس سبجكتيف. فعشان هيك ما بنحكي حدا او نوع من الكف اشد او اخطر من النوع الثاني. تمام؟ حسب الديزيز I would say. اذا كانت اكيوت اذا هي اكيد ابسط من الكرونيك مثلا. والكرونيك زي السي او بي دي شو بتكون برودكتيف، صح ولا لا؟ associated with a lot of secretions, right؟ نحكي عن نمونيا acute infection بس الكف فيها بتكون very severe, so complications might be very high. فعشان هيك لازم دائما نعرف انها subjective، وانا دائما بعتمد على البيشنت as a source of information whenever I'm assessing case of coughing. تمام. طبعا النون برودكتيف هي بتكون لها علاقه بالميديكيشنز، هي اللي بيكون مثلا associated with the GERD syndrome اللي هي الجاسترواسوفيجيال ريفلكس. برضه بالفيرال انفكشن بتكون في عندنا نون برودكتيف كف، مش بالضروره انها تكون برودكتيف كف. بس بالنسبه للبرودكتيف بتكون اكثر كومن مع البكتيريال انفكشن اللي بتصير بالريسبيراتوري سيستم. هلا بالنسبه للابيرنس، هلا حكينا في ويت وفي دراي. اذا كانت ويت يعني حيطلع عنا ميوكس، رايت؟ فالابيرنس تبعه بيفرق ولا لا؟ اوف كورس. هلا مرات السكريشن شو بتكون كلير، رايت؟ ممكن تكون بيريولنت اللي هي صار في عندنا تشينج بالكلر. هاي بتكون اكثر مع مين؟ مع البكتيريا انفكشن. بس تتذكروا حكينا عن النيزل ديسشارج، مرات بالكومن كولد افتر some time بصير في عندنا change او discoloration، ببلش يتغير الكلر. exactly. بالنسبه للانيروبيك بكتيريا ايش المميز فيها؟ ايش؟ سميل. في إلها سميل الانيروبس، صح؟ دائما بتعرفوا انه إلها distinct سميل، بكون في إلها ريحه مختلفه عن الاذر microorganisms. فعشان هيك احنا whenever we are asking a patient who is coming with cough لازم نسأل عن كل الديتيلز هاي. نسأل إذا في ميوكس أو ما في. إذا في ميوكس بدنا نسأل إذا كان كلير، في عنده discoloration أو في له أي ريحة يعني مختلفة عن النورمال. تمام. طبعا هاي مش معناها إنه أنا بعمل diagnosis، هاي بس هيك بتعطيني guidance whenever I'm assessing الكيسز. أوكي. هلا شو هم الكومبليكيشنز اللي ممكن يصيروا مع الكف؟ pain excellent، الاكزوستشن رايت، الواحد ممكن يصير عنده severe pain. شو في كمان؟ شو من الاشياء اللي ممكن نعتبرها complication مع الكف؟ sore throat دكتورة. sore throat yes، irritation thank you. شو في كمان؟ exactly. ممكن يصير في عنا البحة بالصوت اللي هي بكون احنا اثرنا على الفوكال كوردز، hoarseness.
excellent. ممكن يصير في rib fracture أو bleeding whenever the cuff strength is very high or intense. شو في كمان؟ urinary chest incontinence. pain. urinary incontinence. Yes, excellent. stroke ممكن يعمل، ممكن حسب ال underlying risk factors اللي عند البيشنت، صح؟ ممكن إذا كان البيشنت أصلاً عنده خلينا نحكي disease إنه في عندهم dysregulation بالهارت بيتس، ممكن إنه يصير في عندهم يعني خلينا نحكي attack أو exacerbation للunderlying disease. اللي بقح بينام، عمركم شفتوا واحد بقح ونايم وسموثلي هيك؟ of course not, right? فسيمبلي ممكن يجيك البيشنت تحكي لك أنا ما بقدر أنام من القحة، صح؟ في ناس كثير بتحكي أنا ما بقدر آكل ولا بقدر أشرب لأنها very continuous، صح؟ ففي عنا مرات ممكن تكون يعني الكومبليكيشن associated with daily activities، مش بالضرورة دائما احنا نفكر بالكومبليكيشنز اللي بتكون very severe، لأنها بالنهاية بتهمنا احنا الكواليتي اوف لايف اللي عند البيشنتس. هلا تمام؟ دكتورة ممكن يعني هي يمكن مش مكتوبة بالسلايدات بس الكف مرات بتسبب هيدك. Yes, exactly. حكينا البين in general، صح؟ والهيدك هو واحد من البين disorders اللي ممكن تصير عند البيشنتس. هلا خصوصا اذا كان البيشنت عنده خلينا نحكي مايجرين، ممكن الكافينج بروسيس هي اللي تعمل stimulation لمايجرين اتاك، صح؟ او exacerbation خلينا نحكي. فالكف ممكن انها تعمل يعني different types of اللي هي يس ممكن تعمل اكتيفيشن للفوميتنج سنتر ويصير في عندنا زي النوزيا والفوميتنج. في كثير بيشنتس بسبب الكافينج بصير يحكي لك انا حاس اني نوزييتد يعني، تمام، او يوصل للليفل اوف كافينج. كثير بنشوفها هاي عند التشيلدرن والاطفال. اكسلنت. شايفين ما اسهلها؟ ايزي جوينج، صح؟ هلا هاو وي تريت الكف. عندنا مشكله هلا، بدنا شو نعمل؟ Exactly, thank you. We need to know إذا كانت الكف يعني سببها هو إشي physical stimulation mechanical أو chemical. بدنا نعرف ال underlying cause، تمام؟ بس قبل ما نعرف ال underlying cause بدنا نعرف شو هم ال primary goals تبعتنا إحنا whenever we are trying to treat ال patients اللي عندهم كف. شو ال goals تبعتنا؟ إننا نعمل control عليها، سواء كانت ال underlying cause يعني هو primarily causing الكف أو كانت secondary من anything else. فإحنا شو we are trying to do what? To control the frequency تبعت الكف episodes. ولما نعمل control على الفريكونسي للكف episodes شو بنحاول نعمل؟ نقلل complications اللي associated with الكف episodes. فهاي هي mainly الجولز اللي إحنا بنحاول إن نساعد البيشنت فيها. مجرد ما إحنا عملنا كنترول على الكف بنقلل اللي هي الكومبليكيشنز اللي ممكن نكون خايفين منها مع الكف. هلا نطلع على الاندرلاين كوز. تفضل غيث. قبل شوي حكينا عن الاستمرار انه الواحد ما بيقدر، اوكي، بس انه بناء الواحد يعني بضل الواحد يقحقح وما بينامش في الاول بس اخريته ينام، تمام؟ هلا انا نمت، اوكي، انا كان صاير لي قحه، ايش اللي بيخلي انه القحه ما تصير وانا نايم؟ لا ما في شيء بيخليها ما تصير، يعني وانا نايم حسب الاندرلاين كوز ايش اللي سببها. تمام؟ مش شيء مثلا له دخل بالسليبنج؟ تبع لا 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 لا. هلا دكتورة إذا كانت يعني مثلا ما تصير إلا بفترة الليل فممكن تكون يعني حساسية سببها. هلا هاي عشان بتختلف اللي هي خلينا نحكي different underlying cause، بس ما في إشي بيحكي إنه النايم ما راح يصير عنده كافينج. هي زميلتك بتحكي إذا كانت more frequent بالليل، يعني هذا بيعطينا indication إنها ممكن تكون associated with allergic reactions which is to some extent ممكن يكون true but not all the time، لأنه allergic reactions ممكن كمان تكون during the day. هي بيعتمد على الالرجن ومتى بصير الاكسبوجر لهاي الالرجن. ماشي إلها علاقة الاندورفينز أو خلينا نحكي الميكانو ريسبتورز أو
الكيميكالز اصلا اللي هي اللي بتنقل لنا السيجنال ان جنرال الترانسو اسمه الترانسميترز، اوكي، اللي راح تعمل عندنا ستيميوليشن للنيورونز وبالتالي بتعمل لنا البروسيس وات ايفر. بس مش بالضروره انه الالرجيك رياكشن بس تكون اكثر بالليل. تمام. ما في، لا ما في شيء بيخلي، هي الاندرلاين كوز. انت بتختلف عن الاخرين. هلا يمكن هلا شوف الفلو والكومن كولد وهاي كلياتها يعني كومن كولد اخف، حكينا الكافينج ما بيكون فيها very common صح؟ فهاي ممكن تكون associated انه اصلا الكف مش common symptom بهذا الديزيز. بس مثلا نفكر بالديزيزز ثانيه، الازمه ما بيناموا بسبب اللي هي الاريتيشن اللي بتصير عندهم والبرونكوسبازم. فهون يعني عندك different scenarios ما إلها علاقه، اتس زي ما حكينا subjective، وبدنا نفكر دائما بالاندرلاين كوز. اوكي، ما في شيء بيمنع الكافينج ات نايت. تمام. في اي سؤال؟ اوكي، اول ما نبلش بالتريتمنت بالكف، خصوصا اذا كانت خلينا نحكي نون انفكشوس، شو بنحاول نعمل؟ اكزاكتلي نعمل جود هايدريشن. يس، الجود هايدريشن دائما بيحاول انه يساعدنا تو مينتين الفسيولوجيك انفايرمنت بالايرويز، وبالتالي بتخف عنا حده الكف، او بصير في عنا زي سوذنج لا النيورونز اللي طالعه ورايحه تعمل ستيميليشن لمين؟ للكف سنتر. تمام. شو كمان؟ ستريبسلز، لوزنجز، نون ميديكيتد. طبعا احنا كلياتنا بنعرف انه العسل لا مش الزنجبيل. هلا في ناس كثير تحكي انه الزنجبيل بيعمل عندهم كف. هلا هو ممكن يدخل، ممكن، بس لا احنا ما بنيجي نحكي زنجبيل بيرسي. يس يمكن، بعرفش انا بصراحه شو تركيبه الستريبسس. ايش هو؟ تفضل. هو شوفوا ما في عندنا رول اوف ثumb، ما في شيء for 100% رح يسبب او ما يسبب. في عندنا different patients. هلا احنا شو عم نحكي عن non medicated lozenges، طبعا هاي كلياتها بتعمل لنا decreasing للإريتيشن ممكن تكون بالثروت، وبالتالي بيصير في عندنا زي soothing للنيورونز اللي حكينا ممكن تكون stimulated وتروح afferently على الكف سنتر، بالتالي بتخف يا severity يا انه الستيميوليشن ما بيوصل للثريشولد. تمام. هلا شو جواها هاي احنا بعدنا ما دخلنا هون. هلا بالنسبه للجنجر باي اتسلف، في كثير بيشنتس بتحكي انه مجرد ما شموه او حتى تناولوا ممكن هو يعمل ستيميوليشن لكم. اوكي، هو والزعتر دكتورة. كيف؟ هو والزعتر برضو، الأشياء اللي فيها زعتر مرات بتهيج الكحة. يس والسينامون. هاي سبجكتيف اجين، احنا رجعنا دخلنا وين؟ بالسبجكتيفيتي. تمام. هل بيعالجها؟ الفيكس شو هو؟ هاي اللي بنحطها بالفابورايزر ولا دروبر؟ يعني هيك دروب يو يوز ات يعني، ولا كيف هاي؟ يعني يو بوت ات بالنوز ولا اوكي. هاي دخلنا بميديكيشنز هلا اللي هي الايربال ميديكيشن صح؟ اوكي يس تمام. هاي رح نيجي لها كمان. تمام. بس هلا احنا خلينا نحكي سبجكتيفلي. اجي احكي لبيشنت امسك ورقه زعتر واعلكها، ممكن يصير عنده ستيميوليشن. اجي احكي للبيشنت امسك قطعه زنجبيل وحطها زي القات، كمان ممكن ما تشتغل. تمام. فاي نيد تو بي فيري كيرفول. فبنعطي احنا جنرال ادفايس خصوصا لما نحكي نون فارماكولوجيك. الهيوميديفيكيشن حكينا عنها. طبعا الهيوميديفيكيشن هون احنا عن ايش بنحكي كمان؟ انه يكون في عندنا البخار صح؟ في كثير ناس بحكي لك اعمل تبخيره حتى لو كانت نون ميديكيتد يعني ما فيها شيء. في ناس بحكي لك لا ضيف لها فولاتايل اويل.
بيعمل سبريشن للكاف ريسبتور. اوكي، ففي عندنا اشياء ممكن انها تكون ميديكيتد ونون ميديكيتد. اوكي، الفابورايزرز طبعا هي بالعاده بتكون ميديكيتد، الهيوميديفيكيشن بتكون نون ميديكيتد. اوكي، في عندنا الكول ميست هيوميديفايرز اللي هي هدول بس بيطلعوا لك زي البخار، زي اللي طلع موديلهم بفتره الكوفيد 19. تذكروا صار يحكوا it's good to stay in an environment with steam او بخار in general. طبعا هي الايديا مش يعني انه راح يصير في عندنا زي ديفنس او راح تمنع، لا، بس هي مجرد ما كان في عندنا good خلينا نحكي humidification او بصير في عندنا general soothing للايرويز. هي تبخيره بس هيك، يعني انت يعني موجود بمكان الهواء فيه مش ناشف، تمام، ما بي يعني بيسوي عمليه الدراينس اللي ممكن تكون على الايرويز. اوكي، وبرضه اي خلينا نحكي انترفنشن ممكن تساعدنا انه نعمل النيزل درينج. تذكروا حكينا في بوست نيزل دريب اللي بتعمل كافينج لما يكون في عندنا كونجستشن، بصير في عندنا بوستشرال تشينج، ممكن يصير زي دريب يعني زي تدفق لهاي الاكيوميليتد فلويد وتعمل عندنا ستيميوليشن للكاف سنتر. تمام، هاي من الناتشورال كاف سبريسنت اللي انا بصراحه I don't believe in. يعني انا ما بنصح اي حدا ينصح حدا بمستخلصات يروح هو يعملها بالبيت، لانه بصراحه انت ممكن تحكي لواحد الزنجبيل يروح شو يعمل؟ يشرب 6 كاسات زنجبيل. Is this okay؟ هاي مشكله الايربل برودكتس، ما عليها كنترول، ما في instructions تحكي للبيشنت انه هذا صح او لا. الدوز exactly. هلا سيف اذا استعملناها بالطريقه الصحيحه، سيف اذا استعملناها بالطريقه الصحيحه. اجت مره كيس على الامرجنسي بمستشفى الملك عبد الله، مريضه طبعا ما حدا عارف شو مالها ولا حدا عارف شو مالها، طلعت بتشرب كل يوم الصبح 3 كاسات حلبه، مشروب الحلبه، بعديهم مش عارفه شو بتشرب شيء، وبعديهم تشرب شيء، يعني بتقضي طول يومها بتشرب اشياء، وعملت انتر اكشن ما بين هاي الانجريدينتس كامله. طبعا هي بتاخذ فيري هاي دوز من كل واحده من هاي الانجريدينتس، فعملت مشكله. يعني حتى هي يعني الحمد لله ما صار عليها يعني شي didn't die، بس شو صار؟ صار في عندها comorbidities، صار عندها مشاكل بالليفر، دخلت باكيوت رينال بروبلمز وعالجوها. يعني كانت هي لكي انهم عالجوها على السريع، يعني عملوا لها سبورت للكدنيز. فهاي الاشياء بصراحه اتس نوت سيف، بس اذا كان عندنا دايركت انستركشنز للبيشنت. طبعا معظم البيشنت تحكي لهم مثلا في عندنا حدا من المفرق، اهل المفرق طبعا ما يميزهم تعرفوا ايش؟ الروزماري، الشيح والقيصوم، هاي النباتات بصراحه يس، الحسلبان كثير بحبوه. فهذا الاشي بصراحه هيلثي، وهم they know how to use it وبيستعملوه بالطريقه الصحيحه. للاسف بتروح عند ناس ما بيستعملوه بالطريقه الصحيحه، بيستعملوه خلينا نحكي over using it، او حتى في ناس تحكي لك لا انا بجربته، طبعا بكون جرب شفتين وبده اياه يشتغل. It's not the way of what we expect from اللي هي الناتشورال products. هلا انا راح اوقف معكم، يعطيكم الف عافيه وبشوفكم بالمحاضره القادمه ان شاء الله. اي اسئله؟ الله يعافيكم. اي اسئله جماعه الاونلاين؟ سيمز انه ما في اسئله. لا، يعطيك العافية دكتورة. الله يعافيكم يا رب، يعطيكم الف عافيه.